الزملاء الأعزاء السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله. زي ما احنا كتبنا على صفحتنا على الفيسبوك وعلى قناتنا على اليوتيوب، قلنا هنتكلم عن حكاية خاصة بالقضايا اللي احنا شايفينها ان من اهم القضايا اللي احنا اشتغلناها، وخصوصا القضايا الجنائية. مش بس الموضوع هيكون هو حكاية هتكون مغلفة برضو ببعض المواقف القانونية اللي أنا أتمنى وبعتقد إني هتكون مفيدة للسادة الزملاء المحامين. سنة 2009 كنت هنا في دولة الإمارات، وكمحامي مرخص له بالترافع أمام محاكم دبي، وفي ذلك الوقت أمام المحاكم الاتحادية في كل الدولة. جاتني قضية كانت كبيرة في الحقيقة، اسمها قضية الأخطبوط. وسموها ليه الأخطبوط؟ هقول لكم في سياق الحكاية واحنا بنحكي لكم التفاصيل ايه اللي تم بالظبط. في الوقت ده كنت أنا في موجود كمحامي داخل دولة الإمارات، أعتقد كان بقالي في حدود 4 سنين 4 سنين ونص، في الحدود دي. جاتني القضية وكان فيها في الحقيقة حوالي 9 متهمين أو 11 متهم، بالظبط عدد المتهمين أنا مش متأكد منه. وكنت في الوقت دوت أنا عن 2 من المتهمين، أحدهم يحمل جنسية الدولة. والقضية كانت أمام محاكم جنايات أبو ظبي. محكمة جنايات أبو ظبي كانت بتنظر القضية، والقضية دي كانت واخدة رأي عام شديد جدا، لأن كمية المخدر الحشيش اللي كان مضبوط في عملية الأخطبوط دي كانت تزيد عن، أعتقد على حسب ما أتذكر لإما 10 طن لإما 15 طن مش كيلو. وكانت طبعا تم ضبطها على متن سفينة بحرية كانت جاية من بلجيكا لهولندا، كانت عاملة لفة كده الهند. عشان كده تجمعت مجموعة من أجهزة مكافحة المخدرات في كذا دولة، منها هولندا، منها بلجيكا، منها الهند، منها الإمارات، أعتقد دخلت برضو إيطاليا، لأن كانت عملية دولية، وكان المتهمين فيها على نطاق عالي جدا من التجارة في مادة الحشيش. ولهذا سميت الأخطبوط، على اعتبار ان في أذرع كثير للعملية وفي كذا دولة. أنا في الحقيقة طبعا أوراق القضية كانت تزيد عن حوالي بتاع 1200 ورقة من التحريات من مختلف دول وبلغات مختلفة، وقمنا بترجمة أوراق ومستندات كتير، ساعات من اللغة الهولندية للغة العربية، وساعات من اللغة الهندية للغة، كانت موضوع اشتغلنا عليها كتيم وورك، كفريق عمل متكامل داخل المكتب لأهمية القضية. كل ده عادي، كل ده بيحصل في كل المكاتب وبتحصل في أغلبية القضايا. في الحقيقة حينما بدأت جلسات القضية دي الجناية دي، طبعا كل المتهمين كانوا محبوسين، لم تفرج المحكمة أو تخلي سبيل أي متهم بأي ضمان.
كلهم كانوا محبوسين، ومحبوسين في السجن في ابو ظبي، لان الدعوه كانت تنظرها محكمه جنايات ابو ظبي. انا لما اطلعت على القضيه وعملنا دراسه متكامله للقضيه، انا لقيت باني الموكلين بتوعي فعلا بعيد كل البعد عن هذه الدعوة، ولم يأتي اسمهم إلا في سياق أقوال أحد المتهمين يعني بشكل جدا عابر. لا كان لهم أي أعمال مادية قاموا بيها، ولا كان لهم أي نشاط أو معروف عنهم بتحديات معينة إن هم بيساعدوا حتى المتهمين الآخرين مطلقا. المهم، أولى جلسات هذه الدعوة رايحين وشادين الرحال من دبي لأبو ظبي، أنا والزميل الأستاذ المحامي المواطن اللي معايا و جاهزين. كانت الجلسة دي محددة لسؤال شهود الإثبات في القضية، اللي هم الضباط اللي هم تولوا مسألة الضبط والتفتيش والتحييز والمسائل دي كلها. وكان من أحد هؤلاء الشهود مدير إدارة مكافحة المخدرات في إمارة الشارقة في ذلك الوقت. يعني مدير إدارة مكافحة المخدرات في الوقت دوت كنت أنا بناقشه أو بسأله قدام المحكمة. طبعا زي ما سعادتكم عارفين، إحنا كمحامين سيبكم بقى من اللي بيحصل في التلفزيون والقضايا والمسائل دي، إنما الإجراءات الجنائية بتقول إيه؟ بتقول أنت كمحامي لما تيجي تسأل شاهد أيا كان هذا الشاهد، سواء شاهد إثبات أو سواء شاهد نفي، بتوجه سؤالك بداية إلى المحكمة، إلى رئيس الدايرة يعني، ثم هو بيخلي سكرتير الجلسة يثبت السؤال ده في محضر الجلسة، وبعدين بيسأله للشاهد، أو يقول للسكرتير الجلسة اثبت زي القانون ما بيقول، والمحكمة تمتنع عن توجيه السؤال. يعني ممكن يقول لك يا أستاذ أنا مش هسأل الشاهد السؤال ده، من حق المحكمة طبعا. فطبعا القضية ضخمة وكبيرة، ومدير إدارة مكافحة المخدرات، وكان أعتقد عقيد أو عميد في ذلك الوقت، من ضمن شهود الإثبات الرئيسيين في الموضوع. بسأله سؤال، المحكمة تمتنع عن توجيه السؤال. سؤالين، المحكمة تمتنع عن توجيه السؤال. 3 10 15 سؤال، وال15 سؤال كاملين المحكمة رفضت توجه أي سؤال لشاهد الإثبات، لغاية أنا لما استغربت يعني قلت له طب سعادتك اثبت لي أسئلتي في محضر الجلسة والمحكمة تمتنع عن توجيه السؤال، يعني هذا يعني شأن المحكمة. 15 سؤال أسألهم لشاهد الإثبات، وكل الأسئلة في نطاق الموضوع، وكلها بتدور حوالين الضبط والتفتيش والتحييز والقصة دي كلها، والمحكمة تمتنع عن توجيه السؤال. خلصنا مع في الجلسة دي، واتأجلت للمرافعة الشفوية. خلاص بقى الجلسة الجاية المحكمة أجلتها أسبوع واحد للمرافعة. طبعا أنا كنت عن 2 متهمين في هذه الدعوة، ومعايا زملاء محامين تانيين عن المتهمين الآخرين، وكل واحد يعني بيدلي بدلو، وكل واحد بيسأل اللي في حدود نطاق موكله. واذكر على حسب طبعا الموضوع عدى عليه اكتر من 12 13 سنه يعني،
كان معانا زميلنا في دبي كان برضه عن بعض عن المتهم الاستاذ محمد عبد الله الرضا، وكان معانا زميل لينا في ابو ظبي محامي الاستاذ حسن الريامي على حسب ما اتذكر، وكان في محامين اخرين اعتقد من ابو ظبي يعني او من امارات تانية. المهم جيت في جلسة المرافعة و ببتدي مرافعتي، وقعدت اترافع لمدة اعتقد 7 أو 8 دقايق، ولقيت المحكمة عملت لي كده: استاذ بناء عليه. قلت له: لا سعادة الرئيس، ده احنا عندنا دفوع ودفاع طويل، أرجو من المحكمة إن هي تسمعنا فيه، عشان الموضوع محتاج لتوضيحات من المحكمة. للمحكمة هتكون ليها نقاط هامة في القضية في تسبيب هذا الحكم. قال لي: اتفضل كمل. طبعا أنا مش هقول لكم مين المحكمة ولا مين رئيس المحكمة، المهم يعني. وأعتقد إن في بعض الناس كانت ليها يعني مشادات كتير مع هذه الداية تحديدا. المهم فكملت وبسترسل في الكلام. طبعا احنا بنترافع، احنا مش بنقرا من حاجه، احنا بنترافع من خلال اطلاعنا على ملف ومره واثنين وثلاثه، وعندنا تسلسل للافكار في دماغنا بنشتغل بناء عليه. احنا مش قاعدين بنحفظ ولا بنقرا من ورقه. الكلام ده طبعا مش اسلوبنا مطلقا يعني، والناس عارفه عننا هذا الكلام. قاطعني مره واثنين وثلاثه، لدرجه ان انا قلت له: سعادتك انت لو مش عاوز او مش جاهز المحكمه ان هي تسمع الدفاع، خلاص سعادتك اجل لنا جلسه تانيه. بس احنا عندنا دفاع في قضيه كبيره بالشكل دوت، احنا لازم نأدي واجبنا فيه. قام عامل لي كده: يا استاذ خلص، معاك زملاء تانيين. قلت له: سعادتك انا بغض النظر عن معايا زملاء تانيين او ما عنديش زملاء تانيين، انا من واجباتي اني ادي دفاعي كامل عن موكليني. حصل شد وجذب ما بيني وما بين المحكمة، فقلت له: سعادتك انا كمحامي جاي هنا علشان اترافع وسعادتك تسمعني والاستاذ الكاتب اللي قاعد ده يكتب. انا قلت الكلمتين دول ولقيت ثورة من الغضب، ولقيت رئيس الدايرة بينادي على مين؟ على الحرس بتاع المحكمة: خدوا الاستاذ حطوه في القفص. يعني مسألة حتى لم نتخيلها في خيالنا. محامي واقف بيدافع عن موكلينه، لابس الجوب بتاعه، لابس جوبه اللي هو بدلته اللي هو حمايته، ويتفاجأ بإني جاي حراس المحكمة وبيحطوه في القفص في القاعة. وقاعة محكمة الجنايات في ذلك الوقت، في محكمة جنايات أبو ظبي، كنت تخش القفص تلاقي فيه اسانسير ينزلك على التوقيف. فجأة الموقوفين المحابيس يعني زي ما احنا بنقول في مصر، لقوا في محامي نازل في الاسانسير لابس الجوب ووسطهم. مسألة يعني أنا لم أستوعب الموقف في عينه. الكلام ده يعني لم يحدث معانا مطلقا، لا في دبي ولا في قصر خيمة ولا في عجمان ولا في أي محكمة، ولا حتى حصل في محكمة أبو ظبي قبل كده. بس أن يضيق صدر المحكمة بالدفاع إلى هذا الحد اللي هو مش طايق فيه يكمل موافعته، مسألة يعني. أنا طبعا
الزميل المحامي اللي معايا نزل لي تحت واداني تليفوني وحاجتي اللي كانت موجودة، وقال لي على فكرة انت بعد ما نزلت المحكمة رفعت الجلسة، محدش كمل مرافعات، واصدرت المحكمة قرارها بالتنحي عن نظر هذه القضية. ولقينا بقى تاني يوم في الصحف جنايات ابو ظبي تتنحى عن نظر الاخطبوط. طبعا قبل ما افوتكم في الحته دي، انا في الوقت ده اتصلت بالاتحاد الدولي للمحامين، يعني انا عضو في الاتحاد الدولي للمحامين، اتصلت بيهم وقلت لهم انا كمحامي بالجوب بتاعي انا موجود في التوقيف بتاع المحكمه وحصل كيت وكيت وكيت وكيت. والشهاده للحق اني في الوقت ده كان سعاده النائب العام لإمارة ابو ظبي بعت لي لما عرف الواقعه، وسمعت منه يعني كلام حد جدا عاقل، حد جدا متوازن، وكانت النتيجة بإني يعني كانت هناك بعض التطمينات يعني الاعتذارات على ما حصل، والمسألة بعد ذلك أحيلت لدائرة تانية تنظر الأخطبوط. وفي الحلقة الجاية هنكمل لكم ايه اللي حصل في قضية الأخطبوط، لأن في مواقف وفي تداعيات كده حصلت أعتقد إن هي هتكون شيقة ومفيدة إن شاء الله بإذن الله. أشوفكم بإذن الله الحلقة الجاية على خير. يلا مع السلامة.